رد المسلم لا يقدم سلامة، أخير منها نظرة وابتسامة، لا خير في قوم تدنت علومهم عقب المعرفة والشحم والكرامة، مجلس رفيع الجاه بجزاه بالوفاء، وأدراه من حكي تخالف إسهامة، اللي بدا بين العرب راس قمة ادفع ضريبتها اليوم القيامة، وأنا من لا دال السودة الضيغم ماني بخش من علته في زمامة، واللي نشته قال أنا من عبيده وصل العبيدي ما تظله خيامة، لكن عذرته يوم يجهل فعولنا كيف تغيرب في الغشيم الغشامة، حنا منازلنا لما سيل عنا ورث لنا من قبل حكم الإمامة، من حيلة علوة إلى حد عرقة حد صحيح والميازر عجامة، واني منالك ناد نزلت الشفا ماني بدور للذرا والسلامة، وملوك نجد اللي بغلاش عذرهم ما له عليهم قدم طيب ولزامة، ولو انفعل ما سبهم عقب مدحهم لكن عليهم في نشيدي صرامة، محمد ازعلني وانا العام الاول مدحي له اكبر من طويق وبشامة، امير بالسيف المحنة حكمها ما هي بصوت احزاب شعب وخصامة، امير هجدها وهجد خصومها 7 سنوات انشبك ما فك زامة، وانا من اللي ينكر اصوات ذا الزمن ما به صحابة لاجل نطلب لمامة، كم واحد ينكر علي في مثايلي يسبها المكة وهو في المنامة، واللي يتلوم تفلي الحق دونه الحر حر والحمامة حمامة، اللي له أسلاف تبيض بوجهه يصهر ويذكر وش خلفه ومامة، مسعود الأول جاه منه مقدم شيخ حمد ديره ورد الجهامة، عرين نايب قالنا تحت حكمنا ما حم براضين زعامة هلامة، والخادم اللي هازنا في بلادنا ما فاده البز الخضر والعمامة، شبوا على قصره 80 وقدة لين أصبح القصر المسمى عدامة، نفخر بها ما حنتاقي عليها فعلا بن غرب ودبرته واحتكامه، والسجن في الدرعية 4 ودونها لولا مقامه السجن باقي عوامه، وأعطاه عقب السجن صفرة نصيلة لو كان ما هو في المسجن نظامه، وعقبه وعقبه والسوالف كثيرة وخير الكلام اللي صادف مرامه، جيت أذكر أيام تناسى وعديدها ماني بجاية عد هيئة سنامه، ذي فعلنا يوم احتمينا أركابنا يوم على الغازين وردة حيامه، من ضربنا في روس من هزوبلنا لالك علي ولا عليهم ملامة، عرفت بابن غيدة وهو سيد سيدها واللي مع الشجعان والصيد شامة، وملوك نجد مخالفين السرايا رضيوا بها والسلب كانت اختامة، لكن عد اللي بذلناه عندهم جدي مع جده بحرب الرغامة، وفي حرب بدر وحرب حجلة وغيرها كل الحروب اللي جرت في تهامة، والموت الأزول وقعتهم في المضايا يوم الفشق كانها ظلال الغمامة، وصيت الجدع فيها وكل يعده وكاتم شهادتها تلاقيها ثامة، عبد العزيز من الجنوب انتدبنا وابن دليم يحثنا الانتقامة، والريث حرب وسدير يقودها وخالد شجاع ونجدته من حسامة، وجدي شهدها بمتاجين كلها ما قف شرف ما فيه ذل ورخامة، أن غلطوني فسأل الشيخ الأول شيخ قحطان اللي عليه الزعامة، شيخ قحطان اللي أزهم في قبائله قامت على رأس المعادي قيامة، ابن دليم محمد ذاك نسله مثل نجوم المنبغاها علامة، عبد الله بن محمد بان واشتهر وفهد كما نجم يبدد ظلامة، وابو فهد ستر العذارة وكيلة شيخ خذ من كل مجد سنامة، شيخ يمين ابوه وينو بماقفة وجهه مكين ولا يخوج الكلامة، ولا سعى في حجة تنفك قفلها لو كان صمم مغلقات عجامة، شيخ يسايرها مساير جدودة ألا جنب الحكم فيهم دوامة، رسالة منه شفى القلب طبها وبر اتصاله فيه تخفي فلامه، شيخ المشايخ وصله أحلى من الرضا ولا نساوي مثل غيره مقامه، ولا زهم يبشر بنا في لوازمه ولا نزل ولا نبوق الذمامه، وعده بن شفلوت مقدم عبيده له بيرق يعرف وجاتك علامه، ونعم بترثة زيد لحل ذكرهم غصبا على ولد الحجل والنعامه، ومترك وذيب أحبهم دون غيرهم عسل ولي يضفي عليهم إرحامه، وعد بن جافل ما نسيته بن جافل في بدر قبره باليات عظامه، وسعيد عقبه يكسب المدح والثنى نور يكف البدر ليلة تمامه، وعد بن قنطاش مقدم قبيلته قبيلته لكنا درعه حزامه، طبع النهار الحرب سود ضواري وفي السلمه الفضل وسمو وفخامه، هذه مشايخنا لما سلت عنا وشيخك يبو وجهين حله وحرامه، بعض الشيوخ يهين ربعه بطيحته يلا دخيلك من حياة الندامه، وانا نزحت لدار كساب تثنى ولي عربي ما هي بتنسى رسامه، ترى الثاني جارهم ما يملهم وعدوهم يلبس من الذل خامه، وابوي عاهد خير نسل الثاني حمد زعيم المرجله والقرامه، معه في شرها قبل خيرها 50 عام بالوفاء والشهامه، والرجل جيرت يوم في الحق تلزمه
هل كيف عمره ملحيش وقامه وتميم مقدمنا وقايد جموعنا شيخ صدق عهده وحقق حلامه ونعده وشي خان عدوه قبلهم الكون يشهد ما مدحته كرامه شيخ تقدم عن بلاده وصانها وفرض على كل الديار احترامه وحنا نحبه مثل ما ابوه قبله ولا لنا في الطيبين انقسامه وفي مجلسه لخطى علينا مهرف نطمر الغيره ما بدا من دمامه ولا افتقرنا ما نقضنا عهودنا نتعب الفعل الجود ودين قامه يوم اكثر العالم ليقل ماله عبدني لما باقي ينكر عمامه عذربني المخطي ولا ضقت في الخطا تاريخنا ما ذكر فيه انهزامه وانا على دربي وعرفي بصيرتي وكم خشم عقبي ما تجدد اعرامه واللي حصل مني قليل من الوفا واللي خفى بحر تلاطى مجمامه ولو وقفت بكلمتين نظمتها في الشعر عندي قبل هذه وسامه لو كان بعض احيان يجفى خواطري لحدته الايام والوقت ضامه حزني على شيخاننا اللي فقدتهم حزن قطيب ما تفتق الحامه فقدت سيف الحرب ذيبه بن عايض قصر منيف في الضمير انهدامه لو الرثا يشفي صواب من الحشا اسمعت اذان الشعر واسكت تفامه لكن يحلالي فالاحزان كبتها لو يفجر المعلوق قوه احتدامه وايام راحت ما علي من حذوفها ضلعي حجر والهرش فيدي خطامه بعيره شده باشداد العماني وبعيره شده بالكتب والمسامه وما دامها ضرب على مزمل الغنى في الصلح يقفى كل هوش وخصامه من سال دمه يلحس اليوم كونه ويشرد تقاله وكان عود الثمامه.